شرينا كاهون دك إرترايا طاليان ندك إرترايا خنتاي غزلك هذا اللي هو كالو غيرهم يمدري ونيرا يفتوه إرتراي جيغانو إرتراي ناولو إرتراي سريحمي ما بنغاز أبتلو بلي أبشرينا كا بقول إرتراي جيغانيو أبي توبيا سنتايديم زغو مسبلوهم دك إرتراي نقدم سدوهم دك إرتراي بتيتن بستاين غيرهم يجيب احنا ركرتنا بوتاتكا برنتاشنكا بملو إنا تعويثنا نحنا إنا تعويثنا نبر نحنا خنبل كل ناقل طاليان وينقصنا بذنك نحنا نيتوبيا سعيروا. Sono stati coperti circa 400 chilometri. Siamo alle porte di Addis Abeba. Tra poco saranno occupati i punti strategici della città. قالت خوينات قتل ليلو بعد سلبا إذا كله قبلوا خلوا كنت يسبيا خوينا ميوقونا ليلو بصح كمان أزرق خبر تعاود سالو مليو عاود مليو كم بعلي أسكروا من أبرهاد بجون ثم نقرأسيانة تقوصلو أنا أمدراس دستا قبل له خشاع تاخذ كسلو أوالله سلامتاي تكسو ملو وكتمتموا سلامتاي نسو وتي قرأسياني سلاينا يدك نعناي اليوم كله شيء بصح ما قيس قبرنا له أمطرنا وتقدرنا له نرسم كل ناسي أكندي لك ما جوكم زبل بصح مسانا سلو غيره شعوق قرسياني أمطر بقلاي نيمتيو بقلاي متينسو بزيا يكون انقصقيسو حجي أكندي جموع زقبر أكندي وتهبرنا إرتريا يوم إلو زبل نحنا تلاقي خوين نحنا تلاقي خوينكم بلتا حدا إرترياوي وتهبر كيوت أديزو نمنتا إرترا كيوت أديزو وكل ساعة نزرنا خميلخو عمنا وتهدرت بهالكاب كان بخيوت إلو أديزو كاين وقت نحنا وصيلاتي حرنا غير كاين نسرح نزا إثيوبيا لغمت قلعوا تولدوا هسهم تخيطر به أما إذا إثيوبيا كوين تكوشاولو
شعور السوء زي كون بر نيرت لان ملاخط فاين تلين. Just a few meters from here, we have the Katit 12 monument, which commemorates the massacre that was inflicted upon the people of Addis Ababa through bombs at the then Italian viceroy here, Graziani. It was at one of these public appearances that the bombs were thrown. Graziani's response was brutal. نايجر أيضا لما عرات إليان نسمت ألم تخقافعوهم ليو كافعوهم مثل أيو ذر أيو درس كان تلفل جميلو دحال مثل صابيلو قلاده يمان دلس أقام دلس نقولهم نقولهم حادث هذا هيجي زامري في روما فاحدة ويست أويات كوينو أويات ناويات كم بسأل نمرو دمسة مشروع كابلا صدفة كاب هاجر دخل كم ماكينات صدفة كلها تناوشة بحادث بعد قاتلهم الله قصو مسيم الله قصو كل كسو هذا شيء من كم هذا أبغى كابون يرو بعلى أدخبلون يرو بعلى نجاس سجلاوي يرو كبزحات كم يرم تما الله قصور يعني مثيل زي أي حسب كون أي فلوس كون بول مرصنع كون يري قل مهران يرني قلت له ينبب ينيري مهر يري ذكرت ملاقص استجبره شوف ملاقص هو ذكره مسكين شعوب مقولادة مزيدو كلهم مسودهم شعوب حدا من لقاساي شمو أي فلوس كون زرعي ودي بس ماكو سودي ديك ساعة عبامي يا خبيين كلسا أبغى ما خلنا الساخر لا قص مسوقاسا ودوقاسا ويحيى ترى رحمة شيلو ومريسا أفتم تبلع عينو تركسا قولادة مزازة قبرهم كلسا قولادة مزازة قبرهم كلسا ود ما فرق عجلف كانت عساش مكاخد نبريان زرع لهم حدشا أنت أزود خندي يدفر عد مستتصف ببزع كان أفر أبتما كرم أبو قولادة خيتفر والتصفان درات حرمات قرقور كل خدها نسي سعر صندوق عركايم كموعر ودي حياة ودي ربا مثل عركايم ربا نبين خد حدف كاس ربا أنا كتصرف عدي كتصرف أنا خذ الحرد حمد دي فسن خمدنا بكم برد عبد الحلال ولده بجالك فرد عبد الحلال ولده بجالك فرد إذا خيال كان لو حال مثبت تاوكه بجالك خاصة بتردت عدك إذا خيال كان لو مراقص مش عد عيس كما يكالو ترسنا تكاتحيس لو ملاديت من لف عرات كتتعيس إذا خيال كان لو أشاو خيتلف أشفاهم سمارو ودي حيلا خصوص ودي قندات قلو قراديكم دبلو نعلو تعيتكم دبلو بلو زرعي ودن بسافر قليلو سخات قلو من خلو إدو أذكثي عبي أربعة بتحسوناته زين يشتهي فرطوني من يوم جم بن عمر هو تعابي كنوني أقول كوانده كحلف كله ريفيتوريو أبدا حد مسيو سرفنيو حتى قدم نحنا نحنا دحري عساكر دحري سلطون عساكر حجي بالعمر بزحات يوم بزح اللي قاعدهم نير بحرب بينهم يرو تنتا إذا حدا نيرو عمر سارع بلو قالوا قري من ذا كل استاي نسي يزعل ماني
دهالي برسنتات عالم بصوره وزير بعدوتي ريكوي دوبنا vero il cannone anche di guarda anche guarda sai quello ragazzi che forma sgoverno ci vuole حزين اللي نسو boh كنا بنتاج دي سو كم طبنجة الحلوة والله هم تنجا أشتغل منين سووا يدوري هو أبلي بياني رندي ري حاجي تحيلو غريو قلت non cannone, lì cannone, non si cannone, ma si Il duce, in visita all'accampamento eritreo di Monte Sacro, passa in rivista l'inquadramento delle truppe, fatto segno alle più significative dimostrazioni di simpatia. نزا بانديرانا أين فلتان أين ذكران نيرنا أين فلتانينا نوينا الفلت نيرنا بو جنبرنا خساعة موداتها وسوطن إحنا حجي ناتكا مسفلتكا ناتكا مسلوخا وزفلتكا Dopo la sfilata, il capo del governo è stato circondato dagli ascari. طبلند ماكينة جيب انتاي شفيلوان أقاتل كان بين رايح بقي بنايك مرايو غيره بس أنا جمشنا ها تقوى
شعرت بلد معلتي الله تجميرو بوا هجتي وامي صبتي ونندي توامي يعني غنبش من واقعنا غمد الله أجبتنا لنا بركانة جبسي كم أم غيروان اغري غير لما بوتا شو من يزواك عنا تدورا من دولة ذبلنا لك احنا نزلك إذن ولا ندبلات خلانير دحرجن أوتوبلينديس بحالا قلة ملت با مسيان جيب بحالا مسيان ألبو قتل خديمو نمت الساتن كم ذي قلة عند مثلا أنا عندنا عند مثلا قلة تكسر تكسر شو حمل كبرخ نقد مناس خلنا نتكوس لا ما نقدر لكن عملوا تشفينا عند قتلي هو كم بلنا تواقينا كن فريق انجليز هذه مبالغة كسلا قدفوها تشعت تور حقنا كسلا أوريد ما تمسك بو هو إحنا بطلنا هو ببرخاينا ظلنا مالتي هو عيننا راحوا السوق بالله هو قل طاليان أوريدوا ما طاليان بانديرات تحتفلوا تطبيوهم كلكم أمه نخرتما بلهم كازو بعلوت مرتكم وقوم يحاسب نيرو بعلو وقوم يخلي متحد هارور ما يلن حرر قريلن شالكو بزحلو بمصحب شالكو بزحلو حجي تصبيو مسي فلت وطاليان خاخاب كسلا قوم بسبلو جعلت ذلو سوران ذلو حرر ذلو أكبكا تقول راز غزاز نمر انجليز أكب ما تبلا تان مخلقا جغانو بساتنا أباي تعريفو معنى محزتي موعدتي أبي كنت رفو تبقى خزنت تسكوي إلنا خيب نصوص بماكينة جدو قدونا كالا يوجي أبزين واقات سنحنا صابزوا كالا يوجي سعينو لنا سنة
بيقول مكاسي أبكروا كلنا نيرنا أبي تحت ذلوا أب ما تحت ذلوا قلدت أخبي بعجوة نقلدت أخبي بعجوة شو أطم تحت ذلوا سراوي نقلدت تتحاجة مسألوهم صاحية بس ترتجع جوا 19 gennaio 1941. Questo è il giorno X fissato dai comandi britannici per l'assalto all'Africa orientale italiana. L'attacco parte dal nord, dal fronte di Kassala, in direzione di Agordat. Le truppe inglesi nel Sudan hanno ricevuto rinforzi anche dal fronte egiziano. L'impeto dei reparti corazzati britannici costringe gli italiani, nonostante l'accanita difesa, ad abbandonare le zone di confine e a ripiegare su Agordat. أقردت طرف جانا بطرنا كل قوم كان مو بجر سميتو؟ رقيفهم بار اتنفرت دك عدنا بتايدا نحن أين واقايب نسيته بالإنجليز أين واقايب نخيد تنكر لحس نعتوه كم جمرتا صعمت مساعتنا أقرت تاجرنا أنشيت الدينار أبزح حسينه أبزح أنشيت له تبين تري؟ هو عندي دايو سويلي هايلو هو ما قد أجري أوصل تا وصي لهم كابتبونتو كوكوي كايغويو كلها تا كابتا ما قدي وحش هو بوزن كدو بوزن قلنا بحر بوزن قلنا انت قلتم فنجينا يتنيا النيرو هو شو قلنا بحرك موصول له حري تدربها ولا يبلا ولا واحد جوسيا زو كبر قولو هو وضحك كابزيا وتو مابزيا ومتو كما دحرا كدنا نحن متى حكوي نحن انتهينا قدم كوينا دي هذا الناب تطو كل حاسكن بس كالكم مبايلين هو أب كابتن كل حاسن حياتك مباقى ما يتو كل حاسين يلا مينا سلودنا يوم بليتي حمد أبزيا نتوكس نينا كتفرسو نتي إمبا نتي إمبا كتفرسو نتسرقع عصو من تري هو نتسرقع هو كمان محل في النار
متى نسخ قرخ قبروها من إنجليز نحن نتمثلنا كالاتي ثالثتي زو نعاتم خودون إنجيل تعادل شو نتوم موساي نتوم هنديتون نتوم السودان صنعيدو إحنا وحلنا ناتون مصر بلو كل ما نقوله وديهم أشعتكم الميتمن إنجليزكم حرز وصيلت درع لهم السانو مويتو بزحات ريتا وزيو ناي إنجليز دي قبلهم تقوينهم زي تقول لها حاتيني هي ناي من يتقبل وصدبه قبل بالوصي يتقيروا دي قبلهم شنو أنا خاي تنوام سيجارة ستيو دهريو تنبحو ستي نيرو كاب تنبحو أبي أتيو أبشي قطري شاي قطري شاي غيرك مسودوه انتانشي هندي